السلام عليكم، مرحبا بكم البنات. معايا اليوم فيديو جديد. كيف وعدتكم في لاشين ديالي غنبدا نتقاسم معكم اون باراليل الاصلاحات ديال الدار ديالي و ميم طون لي زاشا اللي كندير سور انترنت. دونك اليوم قررت انني ندوي على جوج ديال لي زاباريل اللي شريتهم سور انترنت واللي عجبوني بزاف بزاف بزاف، وقلت سي لوكازيون علاش لا البنات يعرفوا بهم. اللي هما لو ليسور ديال رومينغتون و لا بروس سوفلون ديال غيفلون. هادو البنات جوج حوايج خصهم ضروري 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 يكونوا عند كل بنت. انا صراحه الله جربت بزاف ديال لي ليسور، جربت بزاف ديال لي بروس افون، ولكن ارتحيت مع هادو. دونك نتقاسم معكم التجربه ديالي تو سامبلومون. الوغ نبداو البنات مع لو ليسور ديالنا ديال هاد لا مارك. الوغ بور لو ليسور هذا سميتو رومينغتون كيراتين ثيرابي اس 85 90 الاس 85 90. كيجي في هذا لو باكي. هذا هو لومبالاج ديالو. صراحه الله البنات هاد ليسور هذا قبل ما نشريه جربت شحال من ليسور قبل منه ديال بليزيور مارك اللي هما نورمالمون كيقولوا عليهم مزيانين، سولاك بروفيسيونيل، فيليبس، بابيليس جي سي لو ليسور ولا بروس سوفلونت. وفينالمون ارتحيت من عند هاد لا مارك. اكطويلمون دابا كنقول حتى الا بدلت، حتى الا بغيت نبدل، ماشي دابا من بعد غادي تكون توجور لا ميم مارك، من حيت عجبني لو ريزولطا اللي كيعطي صراحه الله للشعر رائع جدا. الوغ علاش اختاريته؟ حيت فيه لا تكنولوجي كيراتين ثيرابي. Ça veut dire ان لا بلاك ديالنا، الوغ ديجا غادي نوريكم كي كتحل فيها هاد لو فيروياج هذا، هاد لو بوطون اللي كيهبطو يطلع ديال لو فيروياج ولو ديفيروياج باش كتشدي وتحلي لا بلاك. عندها هاد لي بلاك هادو اي سون ريفيتو اون سيراميك، يعني بحال تقول له مغلفين اون سيراميك باش كتعطيك ان ايفي دو بروتيكسيون كيراتين. هادي هي لا تكنولوجي اللي عندها في هاد لي لام هادو، في هاد في لي بلاك ديال هاد لو ليسور. كي كتشوفوها هما دو سون توتالمون اون سيراميك. ولافونتاج الاخر ميزا بار لو فيت ان لا تكنولوجي اللي فيها كتحمي لك الزغبه غراس ا سو ريفيتمون، انها ما كتابيميش الشعره بزاف. دونك عندها هاد لا بوند هادي اللي هي اون بوند دو ديتيكسيون سونسوريال. سي غراس لهاد لا بوند البنات اللي هو ان سيستيم ديال لا ديتيكسيون كتحصلوا على ان ريزولطا دو بروتيكسيون ديال لا ميش اللي كتخدموا. يعني طونك هاد لو بوطون ديال كيراتين ثيرابي est activé يعني شاعل، وغراس لهاد لو سيستيم ديال لا ديتيكسيون سونسوريال اللي كاين في هاد لا بوند، راه بحال قلتو الليسور ديالكم كيحس بالشعره ديالكم. باغ اكزومبل غتبداو تخدموا الشعره وفيكسيتيو لا طومبيراتور في 180 دوغري، هادي بحال كتحس بشعرتكم. الا حسيت بها مثلا غادي تابيما، هي اللي كترجع تغيغولي لا طومبيراتور، سواء تنزلها ولا تطلعها شويه باش الشعره ديالكم ما تابيماش وما تحرقش، ويبقى توجور داك لو ريزولطا سوايو. صراحه الله وانا كنصايب بها عمري ما حسيت بها انها كتحرق لي شعري. اللي معروف ان باي ليسور كيف ما كان ثمنه، كيف ما كانت لك التكنولوجي ديالو، الشعر راه افورس باش انك تصايبي به يوميا غيتحرق. يعني خاصكم ضروري قبل ما ديري دوزي الليسور، فاش الا كان شعرك فازك تنشفيه افون، ديري له بيان سور شي كريم بروتيكتريس ديال لا شالور. هادو من الضروريات، لحقاش ما كاينش شي ليسور في العالم جوسكا مانو ما كيحرقش الزغبه. باغ كونطخ بحال هاد لي تكنولوجي هادو كيحاولوا كوميم على الزغبه. دونك الا انا او بو دو 10 جور ولا دو 1 موا ديجا شعري غادي يتفرع بهاد لا تكنولوجي، نقدر توتو لون لاني نصايب شعري وما غيتابيما، ولكن ماشي بزاف، ماشي بنفس لو دوغري ديال الضرر. كيف كاتبين هما هنايا عنده جوسكا 57% بلوس دو بروتيكسيون على لي زوتر ليسور. دونك انا كنصايب به صراحه الله سي جو نابيوس با، يعني الا ما صايبتش به النهار كامل، الا ما صايبتش به باردون كل نهار، راه صراحه الله ما كيحرقش الشعر، وحتى الا كانت اضرار مثلا ا لون تيرم كيكونوا غير لي بوينت كالعاده اللي خاصك مره تدور بهم والسلام. الوغ هذا ما كان بالنسبه للتكنولوجي ديال السيراميك اللي عنده. بالنسبه لي دوغري هو عنده 5 ديال لي دوغري كي قلت لكم. انا اون ميم طون غادي نشعلو باش تشوفوا معايا اون ديريكت. هو لافونتاج ديالو انه ما كيتعطلش نهائيا في لا مونتي دو تمبيراتور. 15 سكوند سي لارجومون سوفيزون باش انه كيسخن. الوغ غادي نشعلوه معكم اون ديريكت. الوغ بور لي بوطون عنده هاد لو بوطون الومي اتاندر،
لو بوطون بلس اي موان باش كتزيد باش كتحكم في لا تمبيراتور ديالو، وعنده هاد لو بوطون هذا بور اكتيفي لا تكنولوجي اللي قلت لكم ديال الكيراتين ثيرابي. دونك هنايا غنبداو. هانتوما شفتوا اون فوا جي برونشي لو كابل، كيبان لكم هاد لو كادنا هذا زعما لو ليسور ديالنا il est toujours éteint. دونك غادي نبرك باش نشعلو. فوالا il s'est allumé. فاش كيتشعل كيدوز نيشان لا تمبيراتور موين اللي هي 200 دوغري. انا باغ ديفو كنت ماكتيفي هنا لا كيراتين ثيرابي، دونك بقات ميموريزيا. الا بغيت نخليها ها هي دي شاعله، سينو الا بغيت نطفيها يسوفي انني نابوي على هذا البوطون هذا، مي انا كنخليها ديما شاعله. وهنا بهاد لي بوطون بلس اي موان باش كنتحكم في لا تمبيراتور ديالي باش انني نهبطها اولا نطلعها. دونك هنا مثلا جو في ميتر سور 160 دوغري، وغادي تشوفوا معايا ان سور بلاص سا شوف. كون سا شوف كيعطي واحد لو بيب سونور باش تعرفوه انه الى ديجا شوفي. ها هو عطى لو بيب سونور، ça veut dire qu'il a déjà chauffé et qu'il est prêt pour utilisation. Parmi les avantages ديالو ان عنده un système de contrôle automatique. Ça veut dire au bout d'un certain moment s'il chauffe beaucoup il سخن بزاف راه كيطفى راسو كومبليتمون. بالنسبه لو كابل ديالو، الوغ سمحوا لي غادي نفيرويه باش ما نحرقش يديا. الوغ لو كابل ديالو دايرين له ان كابل روتاتيف 360 دوغري. هو سي ان كابل روتاتيف 360 دوغري باش ما تلقاوش مشكل في لا مانيبيولاسيون. عنده ايغالمون صراحه الله فيه في هاد لا بوند هادي عنده 110 ملم، دونك 11 سنتيم، باش كتكون عندك التحكم اكثر في الزغبه. كنقد نصايب به سوا دي شوفو ستريكت هابطين، اولا كتقدو ديروا به حتى دي بوكل. جاريف ا فير دي بوكل افيك، وكيعطي ان ريزولتا دو سوا، كيعطيك ان ريزولتا دو شوفو بريون، ماشي بحال لي زوتر ليسور اللي كيخليو لي شوفو تيرن و سميتو وذابلين. صراحه الله هو فاش كنصايب به كيعطي ان ريزولتا بواحد لو دوغري دو بريون صراحه الله رائع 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 جدا. لو ليساج ديالو également rapide، يعني ما كتحتاجيش بليزيور ريباساج. يسوفي انك تاخدي دي مش اللي ما غليظاش وما قليلاش بزاف ودوزي اون فوا بور توت، يعني دوزي على لا ميش en premier lieu lentement، يعني تقلي يديك شويه، ومن موراها فاش تعاودي مثلا لو ريباساج ديالك سي لو فو الثاني ولا الثالث فيت في. صراحه الله ما كيحتاج انك دوزي بالثقاله باش انه يعطي بون ريزولتا. بور لي دوغري كي قلت لكم كيوصل حتى ل 230 دوغري، فايت لي كاريمون صايبت به ان سوان دو بروتيين كيعطي ان ريزولتا اكسلون. سا فو دير راه سي ان ريزولتا بروفيسيونيل، سي با ان ليسور نورمال، سي با ان ليسور يعني كلاسيك. وحاجه اخرى اللي عجبتني البنات هي انه كتجي معاه هاد لا تروس هادي اللي هي اون تروس تيرمو ريزيستونت. هاد لا تروس هادي مقاومه للحراره، دونك ملي كتسالي به غادي يكون اوتوماتيكمون سخون. انا صراحه فاش كنكون كنخدم به ما كنقدرش نخدم بلا ليغون، خصني ضروري ندير ليغون. داكشي علاش كيصيفطوا لك معاه هاد لا تروس تيرمو ريزيستونت باش كديريها فيها. هي عازله للحراره، واخا ديريه فيها سخون ما كتحرقش هاد لا تروس، وصالحه بور لي فواياج ا ميتر دون لو باش كتفاسيليتي عليك لو رونجمون ديالو في لا فاليز ديالك الا كنتي مسافره ولا غادا لشي بلاصه. هذا ما كان بالنسبه لو ليسور ديالنا. الوغ هاد الليسور البنات قلبت عليه شحال قبل ما نكوموندي، لقيت واحد السيده كتجيبو من هنايا او بري ديال 700 درهم كتقول، وفينالمون لقيتو في لو سيت ديال امازون بلو بري ديال 35 ولا 36 اورو. هادشي باش كنت شريتو شي 400 درهم ولا 420 درهم. مالوغوزمون لو سيت ديال امازون ما كيليفريش انكور المغرب، كيليفري غير برا. انا كنليفري لفرنسا وعاد كيصيفطوه لي لهنايا، كيصيفطوا لي مون بو فرير للمغرب. باغ كونطخ كيقولوا امازون غادي يولي ليفري للمغرب قريبا، دونك نتمنى جيسبر لحقاش فيه صراحه الله دي زوفرز بالنسبه لهذا الشيء هذا مزيانين بزاف، وما كتلقايش فيه بزاف ليميتاسيون بحال لي سيت ماروكان.
هذا ما كان بالنسبه لو ليسور ديالنا البنات. صراحه الله لو ريزولطا ديالو نقدر نقول لكم انه يقدر يبهركم، لحقاش ما كيخليش الشعر مشوك، ما كيخليش ابخي، حيت كاينين دي ليسور اللي كتقدي تصايبي بهم مي اون فوا تخرج يضرب فيك الريح كيتنفخ الشعر. هذا كيخلي ان ريزولطا دو سوا، كيخلي لك دي شوفو دو سوا نازلين خفافين، كتحسي بشعرك خفيف وبغيون ماشي اندوماجي. ننصحكم بها البنات اللي مسانسين كيصايبوا ديما بلي ليسور، ننصحكم بهذا لو ليسور هذا اقل الاضرار. غادي نشوفوا فيديو فيه واحد السيده كتخدم بهذا لو ليسور هذا ديال رومينغتون ولو ريزولطا اللي كيعطيها سور شوفو بوكلي. صايبت بمش اللي هما ستريك ليس ونازلين، وهنا كترجع تخدمهم بوكلي باش تشوفوا ايغالمون كيفاش تقدروا تحصلوا على ان ريزولطا بوكلي بهذا لو ليستور.